في تجربة الصوت الغرض من التجربة عندي أكتر من حاجة بعملهم في التجربة. أول حاجة منهم إن أنا أجيب سرعة الصوت عمليا. نمرة 2 إن أنا أجيب تردد شوكة مجهولة. نمرة 3 إن أنا أعين نص قطر الأنبوبة اللي موجودة اللي هي دي بيانية. في التجربة ديت أنا عندي مجموعة من الشوك الرنانة. كل شوكة من الشوك الرنانة اللي موجودة عندي دي المفروض إن هي بتكون عقدة لما أحرك الأنبوبة تكون عقدة عند سطح المية وبطن عند فوات الأنبوبة. تكوين العقدة عند سطح المية وبطن عند فوات الأنبوبة يخليني أسمع صوت الرنين اللي بيحصل في الشوكة اللي موجودة عندي. بمجرد ما بسمع صوت الرنين اللي موجود ده بسجل المسافة من أول سطح المية، يعني من أول النقطة دي كده لغاية فوات الأنبوبة اللي موجودة. المسافة دي يبقى هي دي الطول اللي حصل عنده الرنين. والمفروض ان البطن بتتكون فوق مستوى سطح الانبوبه بمسافه صغيره بسميه تصحيح الفوهه. المسافه دي برمز لها بالرمز اكس، والاكس دي بتساوي 6 من 10 مضروبه في ار، حيث الار دي نص قطر الانبوبه الداخلي. ممكن اقيس نص قطر الانبوبه الداخلي بالقدم واقيسه مره ثانيه او احدده مره ثانيه باستخدام الرسم البياني. فبجيب الشوكه اللي موجوده عندي وبمسكها من الطرف بتاعها بالمنظر ده كده وبخبطها في الجزء او مقدمه الشوكه خبطه بسيطه بحيث ان الشوكه اللي عندي تبدا تهتز. بعد ما اخبط الشوكه اقرب ايدي من الانبوبه وما احركش الانبوبه قبل ما اخبط الشوكه، وحركه الانبوبه تكون حركه بطيئه ما تكونش حركه سريعه عشان اقدر اجيب النقطه اللي بيحصل عندها اوضح صوت بالمنظر ده كده. اول ما اسمع الصوت بالمنظر ده كده بثبت الانبوبه عشان ايدي ما تتهزش واقيس مسافه مغلوطه واحط المسطره موجوده عندي اهي واقيس المسافه من سطح الميه لغايه فوات الانبوبه، ولتكن المسافه في حاله الشوكه ال 512 طالعه عندي بكام؟ ب 16 سم. بعد ما خلصت الشوكه الاولانيه اللي هي الاعلى في التردد باخد الشوكه اللي اقل منها في التردد، ومعنى كده ان المفروض ان انا كل ما التردد يقل الطول هيزيد، لان العلاقه بين الطول والتردد هي علاقه عكسيه. فبخبط الشوكه وبكمل بعد الارتفاع اللي انا وصلت له لغايه ما اسمع الصوت ده اللي هو صوت الرنين، واكرره مره ثانيه عشان اتاكد من الصوت اللي موجود عندي. او اسمع اوضح صوت وفاقيس بعد كده المسافه من اول سطح الميه لغايه فوات الانبوبه. المسافه دي ب 19 سم مع الشوكه اللي هي 400 وكام؟ 426. هكمل بقيه الشوك اللي موجوده عندي كلها واسجل في الجدول العلاقه بين واحد على التردد وطول الشوكه اللي انا بجيبه 3 مرات، الطول اللي بيحصل معاه الرنين بجيبه 3 مرات واخد المتوسط بتاع 3 مرات الموجودين عندي. لما اخلص هو بيديني شوكه كمان زياده اضافيه، الشوكه دي ممسوح من عليها التردد بتاعها، والمفروض ان انا بجيب تردد الشوكه المجهول. فببدا بجرب الشوكه المجهوله عندي زي ما اكون بعمل شوكه عاديه خالص لغايه ما اجيب الصوت اللي يطلع عنده اوضح صوت. وبلاحظ ان الصوت اللي موجود عندي اللي بيطلع كل ما بيقل تردد الشوكه كل ما الصوت بيبقى عريض، يعني ما بيطلعش بنفس حده الشوكه من 512. اقيس المسافه من اول سطح الميه لغايه فوات الانبوبه 3 مرات. اكرر التجربه 3 مرات واحط النتائج اللي موجوده عندي في الجدول، وبعد كده ارسم العلاقه البيانيه المطلوبه بين واحد على التردد اللي موجود عندي وبين الطول اللي بحصل عليه. هلاقي ان العلاقه دي علاقه خط مستقيم، الخط المستقيم ده بيمرش بنقطه الاصل وبيقطع لي مسافه من محور الصداد مقداره اكس. الاكس دي اللي هي عباره عن 6 من 10 مضروب في نص قطر الانبوبه الداخلي، ومنها اقدر احسب نص قطر الانبوبه الداخلي بطريقه بيانيه. يبقى ده لما يقول لي graphically find the internal radius of the tube. انما لو طلب مني نص القطر الداخلي بستخدم القدمه اللي موجوده عندي بالمنظر ده كده وبحط الطرفين بتوعها جوه الانبوبه بالمنظر ده اهو، بحيث الطرفين الورانيين يبقوا هم جوه الانبوبه، واخد القرايه بتاعت القدمه قرايه عاديه جدا زي ما باخد قرايه اي قرايه موجوده